الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. حيا هلا بكم في هذه السلسلة المباركة. أيها الإخوة، إننا في شهر فضيل، شهر شريف شرفه الله بنزول القرآن فيه، ولا يخفى على شريف علمكم أن أعظم حدث مر في التاريخ هو نزول القرآن على محمد صلى الله عليه وسلم. فبنزول القرآن انتفى الجهل وأضاء النور وشرح الله الصدور وظهر هذا الدين. أيها الإخوة، القرآن الكريم فيه خير كثير وعلم غزير، فيه كل هدى من ضلالة وشفاء من داء ونور يستضاء به في الظلمات، وفيه كل حكم يحتاج إليه المكلفون، وفيه من الأدلة القطعية على كل مطلوب. إذا أيها الإخوة، كان أجل كتاب طرق العالم منذ أن أنشأه الله. إن هذا القرآن لم ينزله الله عز وجل ليتلى. ما هذه الغاية من نزوله؟ كلا، مع شرف التلاوة، إلا أن الغاية الكبرى في نزول القرآن والحكمة من إنزاله ليتدبر الناس آياته، فيستخرجوا علمها ويتأملوا أسرارها وحكمها. فإنه بالتدبر أيها الإخوة فيه والتأمل لمعانيه وإعادة الفكر فيها مرة بعد مرة تدرك بركته وخيره. وهذا يدل أيها الإخوة على أمر هام، وهو أن نبادر على تدبر القرآن، وأن نعيش مع القرآن، وأن نحيا بالقرآن في بيوتنا، في أسواقنا، في أعمالنا. نجعل القرآن معنا في كل أمور الحياة. لا بد أيها الإخوة أن نجعل القرآن يحل مشاكلنا. أن الأمة تمر بأزمات، الأمة تمر بمحن، بفتن، الأمة تمر بأزمة أخلاقية، لذا وجب علينا أن ننقل القرآن معنا لنعيش مع القرآن ونحيا به. نحن نعيش في خيال، ولا بد أن نخرج من هذا الخيال فنعيش في الحقيقة، ولا حقيقة دون القرآن. لذا أيها الإخوة، وجب علينا في هذا الشهر الفضيل أن نرجع للقرآن، أن نفهم معانيه، أن نتدبره، أن نبحث عن وسائل الانتفاع بالقرآن. ولقد ذكر شيخ الإسلام ابن القيم في كتاب الفوائد، قال شروط الانتفاع بالقرآن، ثم أشار إلى آية في سورة قاف قال الله تعالى فيها: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. نعم، إن هذه الآيات التي أوردها الله في كتابه، هذه القصص للأمم السابقة الغابرة، وما حدث للأنبياء مع أممهم. القرآن مليء بالقصص وبالعبر والأحداث. إن هذه الآيات أيها الإخوة لا ينتفع بها ولا يتذكرها إلا كما قال الله تعالى: لمن كان له قلب. ومن منا أيها الإخوة ليس له قلب؟ لا، إنما المقصود هنا قلب عظيم حي ذكي زكي، حتى إذا مرت عليه هذه الآيات أو وردت عليه شيء من هذه الآيات تذكر بها وانتفع فارتفع. وكذلك ذكر في الآية الشرط الهام هنا بقوله: أو ألقى السمع إلى آيات الله، استمعها استماعا يسترشد به
وذكر انتفاء المانع. إن المانع من عدم التأثر بالقرآن مع الإصغاء والاستماع هو شرود القلب، عدم حضوره. ولذا قال الله تعالى: وهو شهيد، أي حاضر مع هذا الاستماع وهذا الإصغاء لآيات الله إذا لم يحضر القلب لهذه الآيات ليتأملها ويتذكر بها ويسترشد بها، فإن هذا الإنسان لا يجد منها فائدة. إنما الفائدة عند حضور القلب، فإذا حضر القلب فإنها ستكون له ذكرى وموعظة، وكذلك شفاء وهدى. علما ننثر أدبا، نشعل همما نرفع حجبا، نبذل في دعوتنا السبابا، في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.